السلام عليكم، كي دايرين؟ كي دايره احوالكم؟ كي دايرين خوتي خواتاتي؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم في صحه جيده وفي احسن الاحوال وفي راحه البال، وما عز عليكم يكون ان شاء الله كل شيء في راحه البال وفي الخير. جيت اليوميا نكمل تتمه ديال التوحد، ونقول لكم كي دايره احوالكم مع وليداتكم، مع عائلتكم، مع اهلكم. كنشكركم بزاف على المكالمات اللي اتصلت بها. اكطوالمون جي روسو بوكو دو كود فيل، الناس اللي ما كنعرفهمش دخلوا قلبوا عليا في فيسبوك، وداروا فيا ثقه كبيره وداروا فيا حماس كبير باش نستمر في المسيره ديالي، باش نكمل على التجربه ديالي مع ادم. عجبهم ادم، عجبهم الطريقه ديال التواصل معايا في الفيديوهات ديالي. الحمد لله كان تفاعل كتير، كاين بزاف ديال الناس اللي واخا ما كنعرفهمش نتا كنحلوا لي القلب ديالهم، عاودوا لي المشكل ديالهم وشجعوني باش نستمر وباش نكمل وباش نساعد خوتي وخواتاتي اللي في المغرب وفي اي قطر في اي بلاد من العالم، انني نعطيهم تجربتي الخاصه ما بين الحاله ديال ادم اللي عنده التوحد، وما بين كيفاش انني حاولت انني الحمد لله ومشيئه صدر ربي وبرحمته الواسعه والكبيره انه تقدم ادم في التوحد ديالو، وصار تيفوكسي مزيان الحمد لله السلوكيات ديالو تغيرات بزاف. صار كيتكلم كيعبر على حياته. واليوم جيت اختاريت الموضوع اللي بزاف ديال الناس طلبوني نعاود لهم كيفاش ادم اول مره تكلم، كيفاش ساعدته على الكلام، وكيفاش انه ولا كيتكلم بطلاقه بحالي بحالكم بحال اي طفل عادي. بون، اللي بغيت نقول لكم هو انه غير واحد قبل ما نبداو اونتر بارونتيز، بغيت نقول هذوك الناس اللي سبحان الله فريمون يا دي شوز اللي سا توش فريمون بروفونديمون، وهو انه قلت شجعوني الناس باش ندخل لواحد المواقع في الفيسبوك باش الفيديو ديالي يوصل للناس اللي عندهم شي تدخلات، عندهم شي مساعدات، عندهم شي اضافات فهاد المشكل ديال التوحد، فهاد الطيف التوحد. زعما نديرو يد في يد، وهذه هي النيه ديالي. قلت زعما ندخل لهاد المواقع ديال فيسبوك وندخل لبلدان اوروبا. دخلت لبلدان اوروبا، منهم ايطاليا، منهم فرنسا، اسبانيا، لوكسمبورغ، النمسا. المهم دخلت لبزاف ديال فيسبوك ولحت لي فيديو ديالي وطلبت الناس انهم يتفاعلوا معاه، الا عندهم شي نصائح، الا عندهم شي اضافات، الا عندهم شي اسئله. وسبحان الله سبحان الله الحاجه اللي ما اثرتش فيا ابارامون، لان الحمد لله انا مرا واعيه والحمد لله المناعه ديالي قويه وعارفه كيفاش نصدي لهاد الناس. وهو انني فاش لحت داك الفيديو اللي كان قبل ما نشرح التشخيص ديال التوحد، وهو انه داك الفيديو اللي كتبت فيه علاج التوحد هو الحب ثم الحب. عرفتي سما شوكي وحق الله طلعوا لي شي ناس بواحد الاستهزاء بواحد المستوى اللي كنقولوا واش هادو مغتربين، زعما مغتربين في بلاد الغربه وتلاقاو مع ناس واعيين، تلاقاو زعما مع واحد العقليه اللي ياخذوا منها ويزيدوا لقدام ويحاولوا انهم يرتقاو في سلوكياتهم. فاذا بيا كنتلاقى مع ناس اللي سبحان الله المستوى طايح طايح طايح. شي كيقول لي اختي علميني شنو هو الحب، واحد استهزاء. شي تيقول لي واو باين عليك طيري في الحب. شوفوا على مستوى وشوفوا على استهزاء. ما حسوش بيا كأم عندي طفل توحدي، انا عندي المعاناة الخاصة بيا، عندي المشاكل الخاصة بيا كأغلبية الناس اللي كيعانيوا من أطفال التوحد. شوفوا على أسلوب وشوفوا على سلوكيات. زعما والله لا حز في قلبي بان الناس ماتت لهم الاحاسيس ديالهم، ماتت العواطف ديالهم، كيهضروا بواحد الاستهزاء وواحد اللامبالاه. الحب واختي انت بعد اش كتعرفي على الحب؟ اختي انا ناقص الحب، واخا تعلميني الحب. عرفتي I was like what the hell they talking about it. شد الادمغه الوسخه، اش هاد الاسلوب الناقص طايح. والله ما جاوبتهمش، ما برتهم
كيف كيقولوا ماما الله يرحمها وسي عليها كتقول لنا السلاح الوحيد والقرطاسه الوحيده اللي غادي تقدري تاثري في هاد الناس فم ساكت النخال. النخال فهمتي؟ والله ما جاوبت ولو بكلمه واحده. اكتشفي انهم بناس بعاد وماشي قراب لك اللي غيبقاو ينكدوا عليك ويبقاو فهمتي يحفروا لك في الاحاسيس ديالك وكيزيسي دو تو بروفوكي دي مومون انهم بعاد ما كتعرفيهمش. النخال. غير باش نقول لكم بان الا كنتو كتصنتوا لهذا الفيديو وسمعتوا ليه راه عيب وحشومه وحرام ان عندها طفل توحدي وكنتكلم عليه بكل العواطف ديالي وكنشارككم التجربه ديالي وتنعطيكم نصائح كانني عندي طفل عنده 14 عام، يعني تجربه في هذا الميدان وخدمت بزاف ديال الوسائل وعرفت بان الحب الوحيد هو اللي انهم يقدر يخفف من الازمات النفسيه اللي كتجيهم، انهم تخليهم انهم يعبروا على نفسهم بالكلام، انك الا طبطبتي عليهم كتجبدي المعلومه من الذهن ديالهم كتخليهم يشاركوها معاك، انك بالحب انك ممكن انك تخلي هذاك الطفل المسكين انه ما يخليهاش في قلبه يدخل في لا فرستراسيون في الانكزايتي في لونكسيتي، وانه يحاول يشارك باش ما يتقلش هذاك الالام ديالو في الداخل ديالو. فاذا بيا كنصادف وناس دون المستوى سمحوا لي انا ماشي ما كنعممش، حاشا عند الله انني نعمم، بالعكس انا بزاف الناس تجاوبوا معايا في الخير وحسوا بيا ومساكن بغاوني حتى انا نحس بيهم وبغاوني حتى انا نتضامن معاهم اننا نشاركوا تجربتنا ونديروا يد في يد. مي زعما فاش دخلت لهاد المواقع وهاد الناس ديال اوروبا I was really shocked يعني وليت كنقول ما سي فري en 2019 باقي الناس 2019 باقي الناس عندهم هاد الافكار وهاد اللامبالاه وهاد الاستهزاء وهاد التعامل اللي منحط زعما لا اله الا الله محمد رسول الله زعما. مهم وريفر انا ما غاديش هاد الناس بعدا ما اثروش فيا لان المناعه ديالي قويه الحمد لله، ما كيأثروش فيا بالعكس كيعطيوني واحد الشحنه انني نزيد القدام، وراه هما اللي خاسرين وهما اللي تحتقروا وهما اللي ما تعطوش لنفسهم قيمه باش يعطيو لهم الناس قيمه. دونك بالنسبه لي هما ناس غير موجودين فوق الكوكب ديالي، مسحهم القاموس ديالي. دونك سا مديرونج ابسولومون با. بون ندخلوا للمجال ديالنا ديال الطفل. بون اللي بغيت نقول لكم من خلال تجربتي انا ودابا فاش بديت كنحط الفيديوهات في يوتيوب بديت كنرجع لي دوسي ديالي، بديت كنرجع للمسائل اللي خدمت مع ولدي واللي خدمته مع المدرسه ديالو، رجعت للترويض ديالو فاش كانت عنده عامين 3 سنين 4 سنين وجبت لكم المعلومات ديالي وحطيتهم على ورقه كيف كتشوفوا، وغادي نناقش معكم نقطه بنقطه لان بزاف الناس تعيطوا ليا طلبوني وليداتهم وصلوا 3 سنين ونص ما كاينش الكلام بصفه نهائيه، ما كاينش الكلام وهذه خطيره وهذه خصهم يلعبوا عليها الوالدين. الا يا اباء يا امهات الا ما لعبتوش عليها في هذا السن ديال عامين ونص 3 سنين راه الطفل ما غاديش يهضر. غادي نقول لكم علاش، لان الطفل التوحدي يرفض الكلام. هذه حطوها في راسكم، تيكرهوا شي حاجه سميتها الكلام ما تيحملوهاش كاي حاجه. انسان العادي كيكره شي حاجه، هما اطفال توحديين كيكرهوا الكلام. عندنا 80% ديال الاطفال تيرفضوا الكلام و20% لا حول ولا قوه لهم ما غاديش يهضروا ما غيستطيعوش الكلام. تجي من عند الله سبحانه وتعالى، لان هذاك الدماغ ديالهم هذيك الماده ديال الكلام اللي كنحاولوا نروضوها ونخرجوها من الطفل باش يبدا يعبر ويبدا يكمل يتكلم، هما مساكن كتكون عندهم مسوحه وكيحاولوا الوالدين ما كيتوصلوش. دونك هادوك عندهم واحد الطريقه خاصه في الكلام. غادي نلتجئ للانترنت، غادي نلتجئ لصديقاتي اللي عندهم وليداتهم تيهضروا بساين لانجويج، اللي كيهضروا بلي كارت، اللي كيهضروا بالايباد بحال هكا تيكونوا دي زوبسيون خاصين كيشريوهم
كاينين في الانترنت، كتقدري توردريهم في امازون في اي هذا. هنا او زيتازوني تعطيهم فابور، المدارس كتعطيهم فابور للوليدات اللي ما قدروش يتكلموا، ولا في داك كاينين دي ويب سايت جمعيات اللي كيصيفطوهم لوالديهم، اللي كيعطيهم لي لابتوب باش الطفل كيحاول انه يتحاور مع والديه مع المجتمع ديالو بالصور. anyway اليوم غادي نجيو نهضروا على الاغلبيه ديال التوحد تيرفضوا الكلام ولكن كيهضروا ولكن كيتكلموا. اوكي. هما عندهم سبحان الله واحد الذكاء خطير، انهم they use their family، انهم they take advantage، انهم كيعرفوا بان الوالدين ديالهم تيحبوهم، كيستسلموا للصراخ ديالهم، كيستسلموا للبكاء ديالهم. دونك بلا ما يستعملوا الكلام تيقولوا تيجروا لك الصبع ديالك، كيف عاودت لكم في الفيديو الاخر تيقول لكم بغيت هذيك نتيا باش تهربي من داك المشكل. او ربما كتكون الام مسكينه حساسه بزاف ما كتستحملش ولدها كتشي انه تيكون فيه التوحد، كتعاملوا بانه انسان معاق، وهذا هو الخطا الكبير. الله يعطيكم الستر امهات التوحد، انا حاسه بكم. راه الا ما كانت شخصيتكم قويه فهمتي وما قويتيهاش، راه الولد ديالك التوحدي ما غاديش يزيد القدام، والله ما غيزيد القدام. وعلى فكره الطفل التوحدي ماشي معاق، الطفل التوحدي ماشي معاق، بمجرد انه كيتصلح من السلوكيات ديالو كيتقدم وكيزيد القدام هو طيف التوحد، ليس اعاقه التوحد. هنا غنتفقوا على هذه النقطه بعدا باش غادي ندخلوا للمجال كيفاش اننا نساعدوا وليداتنا يزيدوا القدام. اوكي. سمعي الام اللي عندك طفل توحد والاب اللي عندك طفل توحد، اول شيء غادي تبداي به هو انك غتقوي شخصيتك. I don't care how it's gonna work، ما كيهمنيش كيفاش غتقويها. تقدري ولدك من ما يكونش معاك غتمشي للمرايه، غتحاولي تخدمي على تفوكسي على لي فيزاج ديالك، غادي بحال غتقراي المسرح الا استدعى كاع الامر، غادي تدخلي للانترنت وغادي تدخلي للمواقع كيفاش تعملي، كيفاش انك تكوني شخصيه قويه، انك كيفاش وجهك يدير واحد السلوك اللي يكون صارم. من تكوني تكلمي مع ولدك التوحد تكوني صارمه معاه، وتحاولي ما امكن ان لي غريماس ديال لو فيزاج ديالك يوري امتى تكوني صارمه، امتى تكوني فرحانه، وما تستسلميش الولد ديالك وما تعامليش معاه معامله مختلفه على خوتو الاخرين، وديما تتنازلي وتعطيه اللي بغا بلا ما يخرج من الكلام. الله يعطيكم الستر. هذا النظام اللي كيستعملوا الطفل التوحدي هو نظام التاثير، بانه بمجرد انه كيرفض رفض تام انه يتكلم، فانه كيستعملك نتيا الحنانه ديالك، كيستعمل الضعف ديالك باش اي حاجه بغاها كتوفريها له بدون كلام بدون كلام. دونك هذا الطفل سبحان الله هو غادي تستعملي معاه واحد الطريقه اللي انا كنت كنستعملها مع ادم، هو انه الحاجه الا بغاها ضروري يخرجها. فهمتي؟ مثلا جا بوانتا سبعو ديالو وجا حطك مثلا في هذيك القضيه ديال بغى يشرب العصير، فهمتي؟ غتقولوا له لا، يو هاف تو ساي، خصك تقول عصير، حنا نقولوا جوس بالانجليزيه. اوكي. كيطلع له الدم، كيغوت، كيتمرمد، يعني سورتو الحاجه اللي عزيزه عليه، مثلا كيفيه العطش اوكي وبغى العصير غادي يجي يقول لك العصير، ما بغاش يخرجها، جاب لك صبعك دفعك الكالون كبير في الثلاجه، ما غيقدرش يهزو، ما غاديش يتصرف فيه، ما يقدرش يكبو فوق الكاس ديالو. دونك شنو كيستعمل اسلوب ديال القوه ديالو، وهو الصراخ وهو الغوات، وتيجي ببوانتي صبعو ات مينز بغيت هذيك العصير دابا يتجبد. نو ما نعطيش ليه اطليس يقول غير غير الحرف الاول ديالو كنعطيه ليه وتنرحب بديك الخرجه اللي خرجها. اليوم يقول غدا يقول عصي، بعد يقول عصير، حتى يستمر بها اليوم وغدا وبعد غدا وبعد غدا حتى غيبداو يخرجوا الكلمات. اشنو استعملت انا مع ادم؟ هو استعملت الفلاش كاردز، وهو انهم كتمشيو لعمي جوجل اوكي وكتخرجوا الصوره. كيف عاودت لكم في الفيديوهات الاخرين قلت لكم بان الطفل التوحدي سبحان الله عنده قوه الادراك ديال المسائل اللي كتدور في العين ديالو، اللي كيشوفها في العين المجرده، انه قويه بزاف على الطفل العادي.
اوكي. فور اكزامبل انا نعطيكم ان اكزامبل. ملي كيكون الطفل التوحدي دخل لدارهم كيف عاودت لكم ديك النهار ولقى الفوطوي مثلا متعود انه يشوف فوطوي احمر هو اللي كيجلس فيه ديما، داك النهار دخل لقى فوطوي صفر، راه ما غاديش يشوفوا اي واحد، راه هما عندهم قوه الادراك خطيره. شعرك كان كحل زعرتيه ما غايش اي قدر كاع راجلك اللي مزوجه به ما غيديش الغايه انك صبغتي شعرك. هو سبحانك يا الله مجرد كيشوف كتحلي ليه الباب جا من المدرسه كيشوف الشعر زعر تيجي يقول لك واو واي ديد يو تشينج يور كولر، علاش بدلتي الكولور ديالك. تيشوف عندهم سريع الملاحظه دونك راه غيقدروا يهضروا. الله يعطيكم الستر. عمركم تقولوا وليداتنا راه ما بغاوش يهضروا، دازن مين ماشي معنيتها انهم ما غيهضروش، راه الا ما ساعدتيهاش نتيا الام نتايا الاب، فهمتي؟ الترويض راه كياخذ ساعه وحده في النهار، راه لا يعقل ان ديك الساعه غتخلي انه الدري يهضر في حياته. في المدرسه كذلك تيديروا مساك المجهود ديالهم، تيديروا بزاف ديال المجهودات، ولكن راه عندهم واحد جوج ثلاثه اربعه خمسه ديال الاطفال، عندهم بزاف ديال البروغرامات اللي غيخدموا عليهم ماشي ديال النطق. هذه الوظيفه ديالك الام. اش كديري؟ الولد ديالك عنده عامين، نوريكم انا تجربتي الخاصه كيفاش ادم هضر، وغادي نقلب لكم على شي صور ان شاء الله في الفيديو الجاي بان ادم على لاج ديال 5 سنين داروا له حفله في المدرسه وخدا احسن جائزه في القراءه، ولا ادم كيهز القصه وكيقراها. يا ادم تعلم بدا كيقرا في 5 سنين. اوكي في 5 سنين بدا ادم كيخرج الكلمات وتيقراهم، وعطاوه جائزه وهو عنده 5 سنين ولا 6 سنين، وغادي نصورها لكم بالماكله الشراب الحفله احتفلوا به، وسماو ديك الجائزه انه I can read، يمكنني ان اقرا، يمكنني ان اقرا. وهذه كانت للتوب كيف ادم الحمد لله دار واحد الانجاز عظيم، وهو انه ماشي انه غير تكلم فانه استطاع يقرا. بون غادي نجي نقول لكم الطفل اللي عنده عامين الله يعطيكم الستر، غنعطيكم واحد الطريقه اللي انا خدمتها شخصيا. غادي نشري له هاي تشير. هاي تشير هو داك الكرسي الكبير اللي كنحطوا فيه الدري من يلا كيكون عنده عام ونص عامين، كنحطوه حدانا في الكوزينه ولا في الصالون ولا وريفر، وكنحطوا حداه واحد الطويبله في داك الكرسي اللي كيتسد بالصمته، ونديروا داك الطويبله وكنجلسوه باش كنحطوا له الماكله بدا يتعلم ياكل، ولا باش نجلسوه باش ما يبقاش يدور ولا وريفر. حنا كنجلسوه في داك الكرسي وتنسميو ديك المرحله مرحله ديال التمارين، نبقاو نقولوها نعيطوا لولدنا نختاروا له واحد الساعه اللي فيها روتينيه، مثلا نبداوها كل نهار الساعه الرابعه، وهما راه كيلاحظوا الطقس كي داير امتى جات الساعه الرابعه، دونك الربعه عنده خصو يخدم الموتور ديال راسو ويقول هاد الربعه هي مرحله ديال التمارين ديال الكلام. كنطلعوه فوق الكرسي كنحلو هذا وتنقولوا دابا غادي نبداو نخدموا الكارطات ديالنا ديال الكلام. كنمشيو لعمي جوجل كنشعلوا عمي جوجل الله يعطيه الخير، هاد السيد راه مالي فين هاد عمي جوجل، انا كنعيط لعمي جوجل لان ما شاء الله اي حاجه بغيتها في حياتك اكيد كتلقايها. بون هنا كنمشيو لهاد الشاشه اللي صوبت لكم اللي هي كتهضر على الكلب. مثلا بغينا ولدنا يقول كلب، حنا تنقولوا ان انجلي دوغ. اوكي هاهي شفتوها هاد دوغ، حنا كنجبدوها له كنوريو له الصوره الاولى كنقولوا له قول دوغ، قول كلب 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 كلب. الدري بعض المرات تنكبروا الصوره وتنحطوها ما كيقدرش يقولها، ما تلوموش لان الصوره في حد ذاتها ما عبراتلوش على هذا الحيوان كحيوان. كنمشيو للصوره الثانيه ما كنيأسوش، كندوروا للصوره الثانيه كنلقاو فيها مثلا هاد الكلب هاز الصينيه ديالو، شوف هاد الكلب من هاز الطبيصيل ديالو كنكبروها له تيشوف واحد لو ميساج واحد لو ديتاي وتجي زوينه كيعجبو، لان كيبان هاد الكليب حنين هاز واحد الطبيصيل وهنا غادي يبدا يتجاوب. فهمتي؟ نختاروا اش من صوره اللي غادي تلعب له مع الدين ديالو، راه ماشي صوره وحده عباد الله، راه كتديروا مثلا كلب فيه بزاف ديال الصورات في عمي جوجل، كتبقاي تقلبي على وحده وزوج وثلاثه وربعه وخمسه حتى كتوصلي لهذيك اللي الدين ديالو شدها، وتكون الصوره كبيره. الله يعطيكم الستر قد ما كبرتوا الصوره قد ما الطفل انه تيركز على العينين ديالو على الملامح ديالو وكتبدا تخرج الكلمه.
كلب كلب كلب. من بعد كندوزو المرحله ديال الصوت ديال الكلب. هنا كتخدموا الاوديو وكتخدموا الفيزيال. اوديو الفيزيال كيف قلت لكم في الفيديوهات الاخرين ديالنا، ان الطفل التوحدي تيكون كيركز بزاف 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 على الصوت والصوره. هذه هي الطريقه باش غتخرجي النطق ديالو من فمه. دونك الا جاو بدا اليوم وغدا وبعد غدا غتبقاي تجبدي ليه نفس الصوره وغتقولي ليه كلب، غتختاري 3 ديال الحيوانات فقط، او تديري شيء او حيوان واكله. هاد 3 كتختاري ليهم الصور ديالهم. اوكي، من كيتجاوب معاهم وكيعدي يقول كلب، او مثلا كيقول بيتزا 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 بيتزا، كترجعي لهاد الموقع ديال جوجل. وكخص ضروري يكون عندك برينتر في الدار، لامبريمونت. كتشدي الصوره كتبرنتيها في لامبريمونت وكتخرجيها وكتحطيها حداك وكتزيديها في الملف ديالك ديال الصور، وكتبدي هذيك عباره عن مراجعه، عباره عن مراجعه. هذاك الكلب وديك البيتزا اللي عجباتو الصوره ديالو، مثلا شتي البيتزا في الصوره الاولى كانت غير بوحدها، المره الثانيه واحد الوليد كيدير واحد لو غريماس في وجهه وكيعض فيها بواحد الحب، بواحد النشوه. ديك البيتزا هذيك ربما غادي غتملكو وغادي يبدا يقول بيتزا بيتزا. غادي تشدي هذيك بيتزا، غادي تشري مطبعه في الدار وغتبرينتي اي صوره عندك لقيتيها في الايباد ولا في التليفون، غادي تخرجيها في المطبعه وتحطيها في الملف ديالك من بين المراجعه اليوميه ديال الكلام وديال النطق ديال ولدك التوحدي. الناس، راه هذه هي الطريقه الوحيده اللي انا استعملتها، اللي خديتها من عند امريكا، ترويج ديال الولايات المتحده الامريكيه، ديال لي كلاسز اللي كان تيدوز فيهم ادم ديال سبيتش ثيرابي، ديال ترويض على الكلام، كلهم كيمشيو بنفس الطريقه. اوكي، نجيكم في واحد المعلومه اخرى. ولدكم من غادي يتوصل يقول كلب ضروري تجازيوه. هذه واحد الحليوات غادي تشوفوا الوليدات ديالكم شنو عزيز عليهم. عندكم الحلوى، عندكم القليه، اوكي، عندكم هاد المارشميلو. وهاد الحليوه هي اللي كبر بها ادم، كان من عشاق الحلوى ديال المارشميلو. كتقطعيها طريفات، اوكي، كتوريها له، كتقولي ليه شوف، غادي تقولها غنجازيك، كتحطيها قدامك، غير تشوفي قال كلب، واو، خصك ديري الحفله قدامه، غادي ديري الحفله هي ديال واو، او ماي جاد يو ديد ات، غادي تقولي ما شاء الله درتيها، انا فرحانه بك، هذا النهار كبير عندي. عاود شنو قلتي؟ كلب. او ماي جاد قلتيها. كتهزي هاد الجزاء لحليوه صغيره كتحطيها له في فمه وكتبقاي تصفقي، انا فرحانه بك اليوم قلتي كلب. هذا هو الدروس اللي غتبداي تعطي لولدك كل نهار باش يخرج الكلام، باش يبدا يتكلم معك، وعمرك انك تنازلي لما تشوفيه انه في حاله غضب وما بغاش يخرج الكلمه، الا شي نهار احتاج لشي حاجه او بغاها او دارها. انا نعطيكم واحد بتيت اكزامبل. الوليدات مكديهم للبارك، اش تيعجب لهم في البارك؟ كنتي شي وليدات توحدين كيكون عندهم عامين 3 سنين، وهي الزعلوله. الزعلوله كنهز ولدي كنحطو في الزعلوله في الدقه الاولى، كنخليه ما كنذاكرش معاه، كيبقى يلعب ديك 5 دقائق، كنحبسو، كنهبطو من الزعلوله، ما غيفهمش علاش. غتقولي لي الا بغيتي نركبك فيها، غادي تقول لي بغيت نطلع في الزعلوله، قول زعلوله. اوكي، سوينغ، حنا نقولوا سوينغ بالانجليش، زعلوله. دونك هنا كتشجعيه انه يقولها، هو تيحب هذيك الزعلوله، راه ما كراش يبقى فيها النهار كله، فهمتي؟ لان كتعطيه واحد الراحه النفسيه وكتخليه يعيش في داك العالم ديالو والزعلوله سبحان الله عزيزه على وليدات التوحد. فور سام ريزن تتخليهم انهم كيعيشوا في داك العالم ديالهم بواحد الاسترخاء. دونك ملي كتنزليه وما غاديش يقولها، غادي يغوت، غادي يتمرمد. ما تسوقيش للناس اللي دارين بك، ما تسوقيش للجيران، ما تسوقيش، غادي تخليه على راحته يتمرمد. غتقول لي ليسن، غادي تبقى تمرمد حتى غادي تقرر، وقولها
وقولها. وهادو ديما في جيبكم الناس، ديما فوق ما خرجتوا في اي بيت دخلتوا ليه، هاد لي كومبونساسيون، هاد الحليوات الصغيورين دي كومبونساسيون، هادو راه مهمين بزاف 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 انكم تجازيو وليداتكم عليها، لان كتبقى في الذهن ديالو انه قال هذيك الكلمه وخدا واحد الجزاء ديالها، فهمتي؟ من بعد غيبدا يطلقها بوحده، غادي يبدا يتكلم بوحده، نفس المسار اللي مشيت فيه مع ولدي. وكل نهار اقسم لكم بالله غادي تتفاجئوا، لانهم اذكياء، غادي تتفاجئوا، غادي تولاو بعض المرات الا سمعوها غير في شي موفي ولا في شي هذا، وسمعوها في شي رسوم متحركه، غادي يبداو يجيو يقولوها مثلا يقولوا ماما جرده جرده جرده، انت غتقولي واي يا جرده، تمشي تجري انت الكمبيوتر ولا الايباد، غادي تطابي في عمي جوجل جرده لو جاردان، غتخرج لك ان جاردان فيه دي فلاغ، فيه الزعلولات، فيه بزاف ديال المسائل ديال الترفيه اللي غتخلي الولد مركز على هذيك الاسم ديال الجرده. وغادي تبرانتيها تحطيها في الملف ديالك، راه كاين ملف سميتو فلاش كاردز، فلاش كاردز، غتحطي داك الملف، وكل نهار كيف قلت لكم غتختاري واحد الساعه من اليوم اللي غادي توصل فيه الساعه، غتهزي ولدك تحطيه في داك الكرسي اللي كنقولوا له حنا هاي تشير، والله ما نعقل كيفاش كيسميوه بالعربيه، داك الكرسي اللي كتحطيه عالي شويه، وكتدي الوليد صغيور في السميطه وتحطي ديك الصوينيه قدامه بحال الطبله كتركب فيه ميده صغيره، تما غادي يوصل للتمارين، كتبقاي تجمعي الصور، تجمعي صوره بصوره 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 وتحطيها لداك الوليد، فهمتي؟ ملي كتحطيه لداك الوليد كتجبدي كل نهار ملف، قول بيتزا تعطيه هذه فمو، قول كليب كل كتعطيه وهكا الطفل غادي يتعود. وقت ما بغى شي حاجه غيجي عندك. مثلا نعطيكم واحد المثال، غادي تحطي ليه الطبسيل، مثلا هو عزيز عليه سباغيتي، كيموت على سباغيتي، حطيتي ليه ديك سباغيتي، ما تحطيش معاه الفرشيطه ديالو، خليه هو يجي يقول لك بغيت فرشيطه، غادي تمرمد غيغوت غيقول لك انا باش غناكلها، هو ما يمكنش يحط صباعو عليها لان كيخدم بالروتين. الا حطيتي سباغيتي خاص تحط معاه ديك الفرشيطه فاك، الا ما حطيتيهاش غادي يجي يقول لك بصبعك تاني ديك الكوزينه يحل لك المجر يقول لك هذه، قولي له لا خاصك تقول فرشيطه، غادي يقول لك فرشيطه في الاخر. شي الا قال لك غير فر ولا شيطه ما تاخديش قلبك عليه، غادي تفرحي به، غادي تقولي يا قلتيها، تجيبي له ديك الفرشيطه وغادي تعطيه باش ياكل بها، فهمتي؟ وهكا وغادي تجمعوا ملف كبير ديال لي فلاش كاردز، وشويه شويه واقسم لكم بالله غادي يتكلم، فهمتي؟ وهذيك الام راه عمرها انها تنازل، وراه هي الا ولدها ما هضرش راه 90% 80% اقسم لكم بالله هو السبب ديالكم، العجز ديالكم الام والامهات، لان حاطين في راسكم ان ولدكم غادي يتعلم من المدرسه، غادي يتعلم داك المصالح ديال الترويض، لا غادي يتعلم من الحياه اليوميه، فهمتي؟ من تخرجوهم تديهم ياكلوا في شي بلاصه غادي تهزي بيديه وتديه قولي ليه هو يقول مناضه، فهمتي؟ الا بغى المناضه مثلا وبغى يطلب مناضه يمشي عندك الراجل اللي كيبيعها ولا داك كيفاش غيورك عليها باش يتجبد طيح له المناضه، يقول مثلا مناضه، فهمتي؟ وعاد يجيب هو الكاس ديالو، علموهم الاعتماد عن النفس، فهمتي؟ علموهم انهم يعبروا على نفسهم اشنو بغاو، ما نخليوهمش ديما ونعتبروهم انهم ناس عندهم هذا ناقص، غادي نتبعوهم على المسار ديالهم، راه غادي يضيعوا، والله حتى غادي يضيعوا. وإلا كبروا ما هضروش راه نتوما هما 80% السبب. انا دابا عطيتكم مساله سهله ولكن خصكم تواظبوا عليها، غادي ترتاحوا. غيوصلوا 4 سنين 5 سنين دات سي غيوليو هما يجيبوا الكلمات، اوكي، غيبداو يمشيو للمدرسه غيتسمعوا الناس اش كيقولوا، يسمعوا هذا كتشي اللي عندهم خوتهم، الله يعطيكم الستر. الا ولدكم توحدي او بنتكم عندها التوحد وعنده اختو ولا خوه، بداو باختو هي الاولى. مثلا كتمشي عند اختو كتقولي لها شنو هذا، كتقول لك هذا قلم، هذا ستيلو، ياك هذا فاتخ، هذا باش كيلونوا، غتقولي ليها بغيتي ترسمي، غتقول لك غتقولي لها وقولي هذا قلم، كتجي تقول لك قلم كتعطيه ليها، كتمشي له هو تتقول له بغيتي ترسم، ياك انت بغيتي ترسم وبغيتي تلعب بالورقه، غيقول لك ياس، غيقول لك ياس، غتقولي له وقول هذا قلم، عاد نعطيك هاد الورقه ترسم فيها، الا ما قلتهاش ما نعطيهاش لك،
اوكي، تبداو بختو بخوه وهو كيلاحظ كيشوف تعرف كيفاش ان ختو خوه يتوصلوا انهم يلبيو الرغبات ديالهم، حتى هما غادي يقولوا بان الوسيله الوحيده باش انا غنلبي الرغبه ديالي وغادي نتوصل داكشي اللي بغيت انني خصني نخرج الكلمه، وغادي يخرجوها. اقسم لكم بالله غادي يخرجوها. وكيف قلت لكم راه 80% انا كنتكلم على دراسات، ما كنتكلمش غير على الله في الله. انا راني وصلت لواحد المجالات اللي بديت كندخل حتى انا في هذا المجال وكنبحث وكنسول وكنقرا لان جو سوي كونسيرني جي ان انفون اوتيست دونك ما تنهضرش اونير. وانا كيف كنقول لكم كنمشي مع لو سونتر ديال الترويض، وكيف كنقول لكم الترويض راه كل نهار عنده حصه وكتلاقى مع ناس راه كاين غير كميه ضئيله اللي ما كيهضروش، لا ماجوريتي راه كيهضروا والله حتى كيهضروا، وماشي عا كيجيو كيهضروا بحالنا. غادي راه داكشي غير ايتاب با ايتاب. كيف عاودت لكم ديك النهار فيديوهات الاخرين، الا كان الطفل الطبيعي انا بنتي بدات كتهضر على عام 9 شهور 10 شهور، جبت لها هاد لي كارت لان كنت متخوفه. قلت ناري عندك بنتي يكون فيها توحد بحال خوها، لان بقيت ديما متخوفه. الله يحسن العون كاي ام مسكينه توصلت طفل توحدي كيبقى ديما داك الداخل ديالك كيبقى مسكينه ديما تتقول لي يا لطاف يا لطاف يا ربي لطف بيا يا ربي لطف بيا يا ربي لطف بيا. وهنا كذلك الاطباء ما تيشجعوش انك تحملي وتعاودي ديري طفل اخر، خصوصا انك توصلي ل 40 عام، لانني انا حتى وصلت ل 40 عام عاد حملت بنتي. دونك لقيت واحد بزاف العراقيل، ومهم لقيت ما شجعونيش بزاف. كلشي قال لي راه حضي راه كاين واحد لو غران بورسونتاج دافوار ان اوتر انفون اوتيست. مي الحمد لله ما جبتش بنت اوتيست. ومع ذلك فاش تزادت راه 9 شهور 8 شهور هادشي كله خدمته معاها، لقيت البنت كطير ما شاء الله كطير. وكنت وساعدتني بزاف بنتي، انا ساعدتني بزاف خوها ساعدتني بزاف. وقلت لكم راه توصلت مكالمات كثيره للناس عندهم اطفال توحديين عندهم عامين 3 سنين، بحال واحد حبيبتي يلاه مسكينه راه كتسمع ليا دابا، عيطت لي مسكينه كاينه في نفس الولايه وعندها يلا اكتشفت ان ولدها عنده التوحد، داروا له تشخيص هذه واحد 2 اسابيع، ومتوتره بزاف وحالتها النفسيه مدوره. وولدت واحد البنيته، عندها بنيته باقا صغيره يلاه تزادت. قلت لها الله يرضي عليك خلي هاد المحن، خلي المحنه والحب يسود بيناتهم. هاد البنيته شري ليهم طبيس كريسات صغار من غتتوقد وتبدا تكبر ودير عام عامين، جلسيها مع خوها ديما يكونوا بجوج، ديما ياكلوا بجوج، ديما يتفرجوا بجوج، ديما يقراو بجوج، ديما يتعلموا بجوج. راه غادي تساعدوا بزاف والله الا غتساعدوا بزاف. او ميم طون غتحن فيه غتطبطب عليه، هي غادي الا ما كنتيش هي اللي غادي تهزو، هي اللي غادي تعاونوا الا جاتو دي كريز دو فرستراسيون، الا جاتو دي كريز دونكسيوتي. المهم غادي تكون في جنبو، غادي تكوني واحد القوه كيف كونتها انا بين الطاهره وادم. سبحان الله انا الطاهره عندها يلاه عام. درك نلوح لكم الصور، والله الا غنلوح لكم الصور، خصني غير نجمعهم عام مشتتين. كاين اللي عندي عباره عن صور، كاين اللي عندي عباره عن فيديوهات، غادي نجمعهم لكم والله حتى غنجمع لكم، وغادي تشوفوا كيفاش زادت الطاهره وتربات مع خوها جنب في جنب. شريت لهم ميده صغيره كريسيات صغيورين ديال الدراري الصغار، وصل الغدا كياكلوا بجوج، وصل الفطور كيفطروا بجوج، وصل العشاء كيتعشاو بجوج، تيكونوا دي زيكزارسيس ديال فلاش كارت بجوج، الدروس لي ديسان انيمي كيتفرجوهم بجوج. وسبحان الله انا كنصح الناس بزاف اللي عايشين في امريكا يدخلوا البي بي اس كيدز. بي بي اس كيدز هي واحد لاشين لوكال عندنا او زيتازيني، رائعه رائعه تربويه بزاف بزاف بزاف. انا عشت مع وليداتي بها، كبروا بها، كيعلموا السلوكيات الحسنه. فيها حلقات ديال التوحد، فيها حلقات ديال تصوروا دي ديسان انيمي كيفاش انهم تعرفوا على واحد واخا كيكونوا سو فورم دي زانيمو. انا مثلا كيفاش هاد الكائن عنده التوحد، كيفاش انه تيجيه دي كريز، كيفاش انه خصو يكون منظم، وانهم خصكم تعرفوا بان عنده سلوك خاص تحترموه ليه الا دار هاد الحركه، كيفاش كيرجعوا لدارهم وتيسولوا ماماهم هذاك فلان علاش دار هاد الحركه، كيفاش ماماهم تتقول لهم راه عرفتي شنو عنده التوحد. والتوحد راه
تيكون مختلف عليكم كيف كيكون كيف كيكون. وتنعقل راه لو ديسان انيمي سميتو ارثur. ارثر. وراه الله يعطيكم الستر، خلي وليداتكم يتفرجوا ساعه ساعتين من هاد لي بروغرام. اس اميزين بروغرام ايدوكاتيف. غادي تستافدوا، وليداتكم غيستافدوا منها بزاف، منها الخصال الحميده، منها حسن التصرف، منها الصداقه، منها احترام، بزاف ديال المسائل غيتعلمهم. وادم كبر مع بي بي اس كيز قبل ما يخرج هادشي ديال نتفليكس، قبل ما يخرجوا من هاد يوتيوب، قبل ما يخرج هاد المسائل كثيره. مهم خوتي خواتاتي، كنتمنى ان الفيديو ديالي توصلتوا به، نفعكم واحد شويه. انا معاكم، انا اختكم، انا هزه دقتكم، انا حاسه بكم. ان شاء الله كلنا نتمناو الخير لوليداتنا، وربي قال لك توكل وتواكل. الا رضينا بالواقع كواقع، الا شدينا وليداتنا وكبرنا بهم وخرجناهم من المجتمع وخليناهم يندمجوا وتقبلنا المشاكل ديالهم عن رحب وعن حب وعن تقبل، اقسم لك بالله سيدي ربي غادي يبارك في هادشي اللي كنديرو. وان شاء الله غادي يزيد وليداتنا القدام وغادي بروغريسيو بمشيئه الله سيدي ربي. شكرا بزاف على التعليقات الزوينه، وشكرا بزاف على المكالمات اللي توصلت بهم. انا اختكم، انا هازه دقتكم، انا حاسه بكم. الله يعطيكم الستر. الا كاين شي استفسار اخر توصلت بناس بغاو يعرفوا كيفاش الكلام يوصلوا لي الدراري، غادي نبقاو غاديين في حلقه في حلقه في حلقه في حلقه حتى نوصلوا ان شاء الله لوليداتنا المواصل اللي غتخليهم يندمجوا مع المجتمع. وحبوا وليداتكم، وباقا كنقولها وكنقولها، حبوا وليداتكم. il faut que vous les aimez tant qu'ils sont. ما نحاولوش اننا نخترعوا منهم واحد الناس اللي حنا كيف بغيناهم، نخليوهم كيف ربي جابهم، ونحاولوا نزيدوهم القدام، نحاولوا انهم نخليهم يندمجوا بواحد الانتماء زوين، وما ما يكتئبوش وما يحسوش بانهم راه فريمون هذا. والله يعطيكم الستر. عمركم تهضروا مع وليدات التوحد بداك الاسلوب ديال المغرب؟ انا بنتي وما كبرتهاش هكا ديال ني ني دي دي مي مي خي خي. الله يعطيكم الستر. هذا من الاساليب اللي كتخلي ان الطفل انه يوقع له اضطراب وما يعرفش انه يخرج الكلام الصائب في الوقت الصائب. الله يعطيكم الستر. بعدوا على هذاك الشيء ديال والدينا وديال داك الشيء. نو نهضروا معاهم نهار يتزادوا بغاو ياكلوا نقولوا كولي، بغاو ينعسوا نقولوا ناعسي. مابقاوش نهضروا بدوك الاساليب لان كنخرجوا على الذكاء ديالهم، ما كنخليهمش يتنمى وما نخليهمش انهم يستعملوا مصطلحات ومرادفات اللي تكون صحيحه وزوينه. واقسم لكم بالله هما اطفال اذكياء. وانا سبحان الله بما انني ما تزاديتش في هذه البلاد ولونجلي ديالي سو ني با ان انجلي كي ديال لي زونفون اللي تزادوا هنا ولا لي زونفون ديال ولاد البلاد، كيبقى عندي ديما ديك لاكسون ديال فورينر، الناس اللي جاو من برا، ان اكسون كي بلوس عرب فرونسي. دونك في لا فونيتيكس ديال لونجلي ديالي. وإلا قلت لكم واحد القضيه ان ادم كيصحح لي لونجلي ديالي، تيقول لي ماما انا عارفه بان تي ماروكان، you are Moroccan, your accent is too bad, let me help you for saying some words. imagine that. تيقول لي مامي خليني انا نساعدك كيفاش تخرجي تنطقي بهذا الاسم، راه ما كتخرجيش مزيان، راه غير مفهوم وخايب لان لاكسون ديالك ماروكان واغاب. انا غادي نساعدك. اقسم لكم بالله، واللي كيعرفني من قريب راه عاش هاد المرحله وشافني فجا عندي وقال لي مامي شد لي وجهي قال لي راه هاد الكلمه اللي قلتي راه ماشي نطقتيهاش مزيان، والنطق ديالك راه ماشي صائب وخصني نصححو لك. سبحان الله سبحان الله. خوتي خواتاتي، هذه شريفه كانت معاكم في واحد اليوم من يوميات طيف التوحد، وكان نتمنى لكم ان شاء الله الخير والسعاده، وتشوفوا وليداتكم كيف ما بغيتوا بمشيئة صدى ربي، والله يعونكم عليهم. وديما الضحكه والابتسامه، وديما ترضاو بقضاء الله وقدره، وربي معاكم، وربي ديما دافعكم القدام في ان شاء الله في التميز، وان شاء الله في الخير في الخير في الخير في الخير. كنبوسكم بزاف وكنعنق وليداتكم بزاف واخا ما كنعرفهمش، وكنحبكم كلكم في الله. هذه شريفه كانت معاكم، وتسناني في فيديو جاي ان شاء الله باذن الله. مع الف سلامه. باي باي.